السلام عليكم، حياكم الله. طبعا انا اشرح لكم اللي هي الوان الكيس، وحاب اقول لكم انه كل كيس يختلف عن الثاني. طبعا في كيسات تدعم اللي هو السوفت وير ار جي بي، وفي كيسات ما تدعم، فقط فيها زر ال اي دي اللي هو تغيير الاناره. طبعا عندنا هذا الجهاز في مذر بورد بي 670. طبعا كل مذر بورد ايضا تختلف عن الثاني. طبعا هذا الام اس اي سنتر الخاص فيها، بيتم تغيير الاناره منها زي ما نلاحظ. نسوي ابلاي الآن تتغير الإنارة. طبعا أما إذا شفنا هذا الجهاز أيضا المذر بورد تدعم السوفت وير ار جي بي، وتدعم زر ال اي دي من هنا. طبعا هذا الزر بيغير الإنارة، أو إنه تغيير عن طريق السوفت وير. لكن إذا حبينا نبرمجها عن طريق السوفت وير نضغط على زر ال اي دي. الآن شبك مع السوفت وير، الآن يمكنك تغيير الإنارة من هنا.